هلو هلو، سلام. مادامني نقلي في جرينات فلفل، donc اليوم حاجة مفوره. باش نعمل شوربة مفوره. زيت اللي قليت فيه الفلفل، حطيت بصله باهيه وحطيت تريفات الدجاج، وباش نحط مغرفتين كبار طماطم معجونه. Presque l'ABC نتاع اي حاجة مفوره presque كيف كيف، يشبه البعض. وراه لهنا لفاح، فلفل احمر حار، تبل وكرويه، شوية كركم، وحطيت شوية فلفل اكحل، واللي ما يحبش الفلفل الاكحل ينجم يستغنى عليه. قليتهم شوية مع بعضهم وملحت. باش نحط شوية ملح وباش نحط الحمص déjà منفخ ومرقد، باش نخلي الصوص تطيب في عقلها. ولهنا حطيت باكو شربة مفورة فيه رطل هذاكا، وحطيت شوية زيت، وباش نفركهم مع بعضهم. نحاول نغلف كعبات الشوربة الكل بالزيت باش كي نفورها ما تعجنش، ما تلصقش. هنا حطيت تريفات القرع، وانا القرع نحطه بالقشره نتاعو بعد ما نغسلو ونظفو مليح، وحطيت راس بصل. لهنا نحط الشوربة نتاعي تفور، نحط بشوية بشويه. انا الشوربة تاخذ لي تفويرتين، كل تفويره نحطها 4 دراج، 3 دراج هكاكا، انا والكعبة قد معناها كيفاش تطيب. وانا راني اي حاجة مفوره راني ما نسقيهاش بالماء، راني نسقيها بالصوص نتاعها. هنا رميت كعبات البطاطا بعد التفويره الاولى، وحركت الشوربة نتاعي بالكدا ورجعتها تفور. هوني شوفوا كيفاش كل كعبه جات مفركه وحدها. توا باش نسقي، حطيت رشه فلفل اكحل صغيرة، وباش نبدا نسقي بشوية بشوية. حتى كان سقيتو صوص برشا راهو خليوها تشرب في عقلها. اي حاجة مفوره كيف كيف تحب ترتاح معناها بعد ما تسقيها، تو الصوص الكلها تشرب. نفرك بشوية بشوية ونحركها ونحلك الكعبر الكل. الشوربة مفوره نحبها خاطرها خفيفة. لهنا نزين ال plat متاعي، وكما تشوفوا شربتي حضرت، جات بنينه وجات خفيفة وجات شربه صوص متاعها. ان شاء الله تجربوها. صحة وبالشفاء. سلام.